السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كما عودتكم أثاث ثقة دائما بالجديد. اليوم جبنا لكم سلسلة ولا أروع خوتنا، وإن شاء الله دوك تضربوا عليه لمحة ونشرحوا لكم إن شاء الله. خوتي خواتاتي، بعد ما ضربتوا عليه لمحة دوك نشرح لكم هذا système fil لاول مرة دخل اثاث ثقة وخدمناه ب la banquette. لا كنتو بها خاوتنا حاجة من نوع الرفيع، toujours الماطله تاعو مخدومة بال HR، ال antitache تاعو premier choix، خدمة متقونه الله يبارك خاوتنا. هنا ال accoudoir يهبط بال pied كاع bois hêtre، فيه design شباب بزاف و la finition في محل اثاث ثقة تعرفوها خاوتنا. هذا système fil هنا اللي درنا له métrage تاعو فيه 2 متر 40 ومنا فيه 3 متر خاوتنا. en cas où هذا ما كلاكش الصالون تاعك، حنا نجمو نقصو في اثاث ثقة هنايا نحو هذه ال banquette en place نعاودو نصغرو فيه خاوتنا. هايليكم خاوتنا يخرج لك صالون كيما تحب انت يا خاوتنا. en cas où تحب côté gauche فيه 3 متر نجمو ثاني كنقصو فيه. هايليكم خاوتنا ونزيدو له une banquette اللي نحيناها نعاودو نردوها منها. toujours تحب côté gauche ولا côté droite، en cas où عندك ال métrage تاعك منها تعاود 3 متر ومنها تعاود دير 2 متر 40. خاوتنا هذا système fil اللي يقول لكم اول مرة يدخل في محل اثاث ثقة وصارت عليه طلبيات على جال هذه الفرماجه une banquette صغيرة. اثاث ثقة خمت المشاهدين تاعها والزبائن وفرت لكم ومعنا في محل اثاث ثقة، وحنا ماذا بينا ان شاء الله تجونا للمحل وتشوفوا هذا système fil اللي خرج قوة الله يبارك خاوتنا. و les couleurs toujours في محل اثاث ثقة disponible، اي couleur تعجبك اثاث ثقة راهي في خدمتك 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا هذا système fil السعر تاعو اللي درناه ب 18 و800 فيه النقل حتى الباب الدار على 58 ولاية خوتنا. وان شاء الله هذا système fil يكون نال الاعجاب، وان شاء الله حنا واش نقول لكم اي حاجة تعجبكم في محل اثاث ثقة انتم اتصلوا بنا وحنا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا واش نقول لكم؟ نقول لكم بعد الكلام كاين السلام.